هاي شلونكم؟ اتمنى تكونوا زينين. اليوم عندنا وجبة سريعة اني سويتها بالبيت اللي هي الهمبرجر والزنجر. شوفوا الشكل، شوفوا ايش قد كريسبي، اضافة الفنكر. خلوني اكل وجبة واعطيكم رأيي. الريحة تجنن. لذيذ. البركر كلش طيب. العصارة مال طماطم طيبة وكله لذيذ. اشتيدي. صدور دجاج وقطعتهم وسويتهم. تتذكرون من جبت وجبة سريعة وقلت لكم طعمه كلش لذيذ؟ تتذكرون؟ شاف الفيديو خليه يتذكره. ظل يصفنا بطعمه سويته ونفسه بالضبط. لذيذ. ما بدي احكي هواي لان حيتأخر عليكم فيديو اكل الوجبة كلها قدامكم، بس احكي لكم على الوجبة. الوجبة كلها سويتها بقناة الطبخ، راح تنزل بعد هذا الفيديو، ترقبوها. تعالوا يا ياكلوا. طيب شلون تعليقاتكم للجنن؟ كل يومين الصبح اصبح فيها واقعد اقراها. اول ما افتح عيوني اول شي تجي علي التعليقات، اول شي. كل الناس تحب وجبات سريعة، بس مرات يكون اسعارها باهظة، او مرات مثلا يعني عدد هواية، واذا تجيبون من برا حتكون كلش فلوس مبذرة وراح ما تكفيكم. فتقدرون مثلا تجيبون هواية لحم وانتو تشوها ويشوحوها، كلش حلوة تصير، حتى إلها واهس، تحسون بقيمة الشي اللي تسووه. أنا هم يعجبني مرات أكل من برا بس مو دائما. إذا جبت من برا يعني دائما كل ما أكل، يمكن شفتوني أصفن بالفيديو مال جبت أكلات جاهزة، شوفوني هواي أصفن حتى أعرف الطعم شنو بيه. تم القضاء بنجاح الثانية. دائما حاولوا تسوون الأكل حار، لأن من هو حار تشتهوه وتحبون تاكلوا، بس من يبرد يصير أبد مو طيب. هذا الصوص خيالي. إذا يمكن موجود ضروري تشترون منه، طعمه يجنن، تحسون بطعم الفحم. هو أصلا من المشويات يعني، بس أنا أي شي مثلا وجبات سريعة شي أضيفه لأن يعطي طعم فحم طيبة كلش.
طعمه عليها شوي مدخن وشوي بيه هيجي حلاوة بسيطة كلش، مو كلش حلو يعني. هذا خيال طعمه. كلش بسيط ما يحتاج لتعب يعني. بشوف انضحى ما تحكي يعني اندمجت كلش بالاكل. كلش عاجبني اقيم الوجبة صراحة، مو تحيز او اني سويتها بس اذا اريد اقيمها انطيها 9/10. مثل الوصف. يمكن ملاحظين هواي استعمل ليمون، الليمون كلش مفيد، بس هو كلش يعني ضروري كل يومين تاكلون هواي اشياء منه. اذا سويتوا همبرجر حاولوا اذا بالبيت تحاولوا تنشفوها كلها، تستوي زايد عن اللزوم، تصير ناشفة. خلوها نص نص يعني بس تتشوح تقريبا. وسخت الدنيا كلها. احس روحي طفل ودا ياكل. اتمنى هاي الوجبة على باخرة واقعد اكلها صراحة. الهوا يصير طيب هيجي احساس كلش حلو. مو شرط يمك حبيبي، اهم شي يمك وجبة طيبة هيجي كلش كافي. مع الاسف ضحى خلصتيها، خلصت حبكي. سمعوا النغمة. تجي نغمات حلوة بدماغي.
واي. اللي حاولوا اكل كلش سريع حتى الفيديو ما يصير عليكم طويل، لان انتم صراحه ما تتفرجون الفيديو كله للنهايه. فاتمنى هاي الوجبه عجبتكم البسيطه. اكتبوا لي بالتعليقات مبينه انه انا مشتريتها لو انا مجهزتها بالبيت. تمام، احبكم كل شويه. التقي وياكم بالفيديو الجاي. باي باي.